السلام عليكم عيوني. يلا بشارة اليوم كيك المن أهل الكيتو، أهل ال Crohn disease، حساسية الحنطة والسكر. سكر كلو وادعوا لي، بس لا تنسون والدين من الدعاء. هنا يا عيوني راح أخلي طاسة طحين جوز الهند، وهنا جوز الهند مبروش، 4 بيضات. شوف المواد وإن شاء الله راح أكتبهن. وهاي موادنا هيل و baking powder، زيت الزيتون glass، نص glass ستيفيا، وهنا حليب اللوز، ولا ننسى كاكاو. يلا نخلط المواد كلهن، كل المواد السائلة. نبدأ بالطحين، نضيف الطحين، نضيف ال coconut، طحين اللوز مستوى. هسه أضيف بعد طاسة ثانية حليب اللوز، وأضيف نص glass زيت الزيتون. مني كل هذا اللتر مالت الحليب، شوفوا شلون صار مستواها. خليناها بالفرن على 350. ولهنا خلصت الكيكة، بس خليتها ساعتين ورا ما استوت، خليتها ساعتين بالثلاجة. واقرأ الفاتحة لوالدي، صحة وعافية.